شباب، النهاردة هنبدأ فيديو جديد. هرجع شايف قبلكم خدع التيك توك يا شباب. أول حاجة طبعا هي خدعة واحدة زي العادة، عشان أنا أصلا مليش خدع التيك توك، بكره حاجة اسمها خدع التيك توك، وأنا لسه أصلا عامل العالم متحركتش خطوة واحدة زي ما انتم عارفين. بس يلا نروح على الخدعة. طبعا يا شباب ايه الخدعة الأولى؟ يلا نفتحها. Ja, we spelen Minecraft. Ja, we spelen Minecraft. استنى يا شباب، Ja, we spelen هنعمل زي كده، Ja, we spelen نطلع اللوكات زي ما احنا عاوزين كده. Ja, we spelen تمام، اعمل حاجة توتر انت كمان. Ja, we spelen party met de gang. We spelen Minecraft fam. Zombie komt تمام. ik ren. Mijn maat die zet een klem. Ik zeg je thanks again. Dat doet me goed. اوه شباب تخيلوا. Ja, we spelen Minecraft. يا شباب يلا نروح نعمل هنا يا شباب. قلت لكم طبعا الطريقة دي يا شباب هنعمل لكم بيها مصعد. ثانيا طبعا دي بتنزل ودي بتطلع. بصوا كده عاد ازاي هعمل لكم مصعد. عشان احنا الأول هنعملها يعني اعتبروها خدعتين، بس أنا حدا يقدر يعني. بعدين ناخد ده كده. طبعا يا شباب مش لازم ترفعوا 4 بلوكات. طبعا القزاز عامل كده عشان خاطر سيرس باك شادر. يلا بس كده يا شباب. طبعا يا شباب ترفع زي ما انت عايز وتمشي معايا خطوة خطوة، عشان دي حاجة مهمة أوي أوي أوي. كده يا شباب تمام. والناحية دي ما تطش فيها، تجيب ده كمان. مش انه مش اي واحد، بس يا عمي الطشرة دي الطشرة دي هتلاقي قدامك 2. ما تجيبش دي تجيب دي. طبعا انا ماينكرافت الجوال يعني الكمبيوتر، مش عارفة ننجح معاك ولا لا. يا شباب اللاج ده شفت خط خط. هي دي 3 ولا 4؟ دي 3 ما شاء الله. خط واحدة كده. طبعا يا شباب ياريت تكتبوا في التعليقات ازاي اشيل الشادر، عشان صراحة بيجيب لك فظيع. كده يا شباب كده تمام. بعد ما تعملوا كده طبعا مش هتحطوا مية من فوق وبس، لازم تحطوا مية هنا بلوكة بلوكة. تحطوا مية كده دي كده، يعني متحطوش من فوق وهتنزل، لا مش هتعمل كده يا شبابي والغباء. عشان جدا بس لا فظيع. كده تمام. والله شباب نكمل عليها صراحة. شادر ده انا كرهته. كده خط دي خط واحدة كده تمام يا شباب. بعد ما تعملوا كده صح، نسيت اجيب قدر ريدستون. ده كده ريدستون هو تمام. بعدين نجيب ده نقض في كل واحدة كده. كده يا شباب كده. بعدين نخط آخر واحد. بعدين نجيب الريدستون. بعدين يا شباب نكسر كده كده. بعدين نكسر القزاز. خلاص بقى عندنا دي بتطلعنا وبس. وكمان مفيش مية يعني. بس كده أنا دلوقتي سرفايفل عادي. دخلت سرفايفل عادي، أقدر أخش عندي نفس عادي. يعني بص خدها محدش يتخيلها بالحياة. ثانية يا مية انت كمان كده تمام. كمان اكسرها لكم كاملة. بس يلا. طبعا شباب انا عارفة من زمان الخدعة دي.
متهيألي عارفة من شهر 2 من زمان. طبعا يا شباب، كل سنة وانتم طيبين، سنة سعيدة عليكم. ده طبعا أنا متأخر عشان أقول عدى بتاعي خلاص، داخلين على شهر 2 جاي شهر 2 وأنا لسه دلوقتي افتكر أهو. بس يا شباب دلوقتي خش دلوقتي حاملكم عن مسحط بس باحتراف كده. دول 4 نحط كده دي يا شباب، نحط هنا. بس أنا يعني كأنه في كده فوق دور، كأنه كده مثلا ده دور كده. دلوقتي أنا مثلا عندي دور، خلاص كده بقى عندي دور، ده كأنه دور. وفي النص نخط الأول دي، نحطها كده. دي هنطلع هنا فوق. أول حاجة نخط دي كده. طبعا هتقولولي طب ازاي تحطوا فيها هنا دي؟ خلاص، ما هي دي هتبقى بدل الأساس، مش مهم يعني. نخط دي هنا، وهنا نخط دي كده كده. دي شباب يعني لو في دور تاني ممكن تخلوهم مكملة، انتم مطلعين بس انتوا كده. دي هنخط دي كده. يعني الله كده يا شباب. تاخد دي هنا وهدي مية. يو خليني صبحي عم انت كده يا شباب. تمام. ده كده بيطلعكم تمام زين. بدي يا شباب نخط طبعا دي. أنا جاي مش عارف يعني ايه سر الخدعة دي، بس أنا بقول إن دي بتشفط المية وبعد ما تشفطها دي تفضل، عشان دي بتشفط هنا. بس احنا دلوقتي نشوف. طبعا الخدعة دي ضامنها 100%. نعمل مصعد ضامنها 100%، يعني هتنجح بنسبة 1,000,000%، مش 100%. يمكن إنه في مياه، هو أصلا مفيش مياه، في نقط بتطلع ما هو أصلا مفيش مياه. دلوقتي هنبدأ كده هدي أصور ده مية، ودي من عاوزين 3 كده تمام. سيبك من ده مش عاوزين 4 هودي هنا، مش عاوزينها هوديها كده تمام. غاز هنا. أول حاجة نحط دي، بعديها 1 2 3، هي 1 2 3، بعديها كسر دي. كده تمام يا شباب. بدي خد كده تمام قد كده يا شباب. طبعا مش عارف دي خد التيك توك واحدة والفيديو طول ده كله، مش معقولة. دي هحط دي هنا عادي شغل. بس كده يا شباب، خد كده على طول يعني. بص ماشي، سيبك مني عشان ده غربتنا. دلوقتي انا هاخد مثلا دي، بس كده دي على طول راح. بس ناخد التانية راح، التالتة راح. اه
دلوقتي اجت ونزل الفيديو حالا، روحوا عادلها وشوفوا يا شباب. طبعا يا شباب انا في فيلم عملته لغاية دلوقتي اديته لاخويا عشان يمنتجهولي، مش راضي. يعني الفيديو ده هينزل قبله. ثانية كده يا شباب، هاخد سكرين شوت. اقول لك قبل سكرين شوت ثانية يا شباب بس عشان صورة المقطع. لا يا ابني، جهة الفرشة الخط تمام بجهة الفرشة. مص عاد رائع. طبعا التحدي لو حد فهم غلطني. سكرين شوت بس. تمام خليها كده كده تمام. وكده يا شباب نكون خلصنا الفيديو. وياريت يا شباب ثانية بس، ثانية هوريكم رقصة، هوريكم رقصة عبيطة. ثانية بس، لا مش عارف ليه مش عارف كده. اهو يا شباب بكت شبكة من فوق كده، خليك كده فاضي. بص بص، لا مش دي مش دي. ايوه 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 ايوه. انا هوريكم كل الرقصات. باي. هي دي. ايوه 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 ايوه. يا شباب بصوا الفيديو ده، انا مش عاوز اقول خذ 100 لايك. مع السلامة، مع السلامة، مع السلامة. انا عاوز 100 لايك، صرفولي.